Et salut tout le monde, c'est Zach Floyd. ولينا في النهار الثالث، رانا نايضين صباح بكري ونضنا عطشانين. النهار راه يطلع وحنا خصنا نشربو كاش حاجة. Pour le moment راني رحت جبت شوية صوالح من هاك وهاك، كي من هذيك جزيرة لهيته. النهار راه يطلع منا باش نوجدكم direct اش غادي نصنعو في هاد الحلقة. Merde، اي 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 اي، قرصتني لفعة، هذاني عطشان قرصيني. لا ما طلعش، اصبر نشعلو هادي. J'espère les deux premiers épisodes عجبوكم، apparemment كاين اللي عجبوه. Oh lever de soleil شباب بزاف. خصنا noix de coco، ما راش كاين كاع محاين parce que راه عطشان بزاف. ال raft تاعي مانيش عارف كاع وين راه ال raft هذاك. نطفو هادي، خصنا شوية noix de coco نشربو. ما كانش خويتهم كاع يا محاين. هنا ما كانش حبه ولا زوج، ما كانش. خصنا ندو ال raft تاعنا sinon غادي نموتو. كلبه. ندو ال raft تاعنا ونشوفو منين نروحو نجيبو شوية noix de coco. ها هذا نروحو لهاديك l'île. OK pour la survie. ايوا على الله. ها رانا وصلنا لهاد الجزيرة، جزيرة شوية كبيرة على اللي رانا فيها. راني نايض شوية مطلمس. جيت من الخدمة رقدت direct، ما درتش فيديو، كذب عليك. لا alors دروك واه جبت boussole، درت شوية باش نوجد روحنا، نوجدو رواحنا bien sûr. هاي des noix de coco، راه ميت بالعطش يا محاينة. Pour le moment عندنا غير les noix de coco اللي نقدرو نشربو بها pour le moment، pour le moment. طلعنا حبة. ايوه نزيد نروحو نجيبو منا coconut، عبد ال coconut. L'aventure رانا la survie. غادي نخووها كاع من les noix de coco. نزيدو هادي ما فيهاش، فيها حبة. هاد ال Stranded Deep اللي راني ندير فيه هذا تاع mise à jour 2016. درت فيديو في 2015 je pense، العام اللي فات. Mais كان عادك ما كانش كيما هكا Stranded Deep، كان عادك جديد. خليك هادي غير هنا عندي يدنا نقلعوهم هادو باليد، والله لا باليد. Voilà yucca، نسحقو ال yucca bien sûr معدنوس تاعنا تاع داري. شو تاني راهم طاحو منه. بانت لي وحده فلتت منها، شوف مش عارف. المهم pour le moment ما نسحقوش هادو، نسحقو هادو. جينا حنا على جال coconut ياه. OK غادي نخووهم كاع من شو راهي عندي حبه. اصل كي ناكل هادي طلع لي، واه طلع kora fruit. شو مليحة هادي، واه والله مليحة تطلع. C'est vrai les fruits يطلعوا هادو فيهم ما يقلعوا العطاش، c'est normal. هادي c'est bon فتنا عليها ياه. هادي ما فيهاش حبه بعويد fruit. Fruit fruit. هادي ما فيهاش حبه، فيها حبه. هادي نرفدو شوية صوالح معانا. يوكا، قلنا toujours نسحقو اليوكا باش نخدمو بهم الكوردة، les cordes. Voilà voilà، نزيد هنا مكانش لفعة تقرصنا ولا واش؟ عندنا زهر مع الفوعة هنا، تاع والو تقرصنا الفعة. كنت شوفو كي راني مطلمس يا محاين هكا، غدوة ما نخدمش، ال week-end تاعي يبدا غدا. Voilà، نزيد كاش شجرة فيها حبة بعويد ولا هكا. Normalement ما نزيدوش نعطشو بهاد الكوبونات كاع اللي عندنا كاع، ندو des provisions من بعد نقضبو la bouée تاعنا ونروح. شوف شحال تما، attends نزيدو. كاين شجرة واحدة أخرى تاع بعويد، كاين هاهي هادي بعويدة كواوا، سموها مسمينها كواوا. شوف ناكلو بعويدة، طلعت لنا حبة، ناكلو هادو. Voilà شوف ça va très bien. حنا الجزيرة تاعنا هاي ديك، mais باش نروحو لها اللي نمدو. لا هذيك هي ولا لا؟ والله ماني عاقل. اصلا وين حطينا؟ لا هذيك وقيلا هذيك. شتاها الواعرة، هذه هي واعرة في هاد ال jeu. Et tu risques de te perdre. Tu risques de te perdre. Mais حنايا هذيك nord-est 50. ايا غادي نقطعوها من بعد نعاودو نولو الجزيرة تاعنا ونشوفو كاش ما نقدو نكرافتو. دروك قلعنا العطش. OK هيا à toute، دوك نوصلو. ها رانا وصلنا الجزيرة تاعنا، وصلنا الحمد لله. Les mouettes، les mouettes. ايا ها راه وصل البابور، وصل. Alors دروك خصنا نصنعو، غادي نسيو نصنعو حاجة، والحاجة اللي نصنعوها هي حاجة essentielle، water distiller. هادي نقدو من زهرنا راني ملايم ال matériel. شتو هذا ال matériel كاع هنا، كوردات وكاع جبته spécialement pour vous باش نصنعو هادي. وهادي normalement نديرو فيها بوادة نور هاكا، وهادي تجيب لنا الماء. OK empty bucket. OK هادي نديرو لها اللوح. Voilà دروك غادي نسيو نصنعو حاجة باش ناكلو اللحم تاع بصح. باش ناكلو اللحم تاع بصح يليق لنا au moins حاجة نصيدو بها، حاجة باش نصيدو بها. هذا refined مش عارف كيقولها، knife مع knife مسيت. هذا نقو به صوالحنا. OK très bien. زيد دروك نلقى نصيدو حاجة نصيدو بها، نصنعو حاجة نصيدو بها. شنو راني غنزبل في الهضرة. حاجة نصيدو بها، crude spear. Crude spear useful to hunting crabs and provide limit self defense ocean predator. لا هذا صح نقدو نخدموه. Fishing spear هاي هادي نخدمو هادي. Hunting easy traditional single spear. The fishing spear low damage when ها هي. Voilà هادي نصيدو بها. Alors نروحو نصيدو شوية تاع حوت. ايا hop là oui قضبنا حبة حوت. شوف واه او بصح راس كاس. قضبنا هادي وهادي شاه راس كاس تاني. واه راهي نغنى نسيت كاع. هادي السردينه. بنت السردينه راكي غالية، راكي 80,000. ايا صيدنا حبيبات حوت ديروهم خويا كملني. هاهي صاغدين les chars هادو زعما ملاح مانيش عارف. toute façon ها هي نقوهم. شتاه يسلخها ينقيها. ها اللحم هادي جديدة داروها في Stranded Deep. تما شا غادي نديرو حنا؟ attends voir غادي نشعلو النار تاعنا. باش نديرو المشوي تاع الحوت. غادي يطيح الليل واقيلا. اشعلها voilà هاكا eau distillée غادي يطيح هنا، وانا غادي نحط دروك راه يطيب. يا درا يا درا عجبتكم. alors بلا ما طاب هذا حنا نسيو نديرو حاجة واحدة اخرى، حاجة واحدة اخرى نديروها smoker. هذا باش نصنعوه شي اللي قلنا stick lashing كاين الدواء راهي معمرة عندنا. غادي نسيو نصنعو lashing direct. شوف نصنعو pourtant عندي lashing زعما mais bon. كاين الخير c'est bon. voilà نلمو ال lashing تاعنا ونلمو les sticks. voilà او تبلوكيت. دروك نخدمو smoker. smoker هذاك شي يدير في ميسكم نتوما. هذا smoker. خصني tarp، خصني stick واحد. OK معليش كاين كاين كاين، ما تخافوش ما تخافوش، راه كاين. ها ال tarp هذه هي stick smoker هذاك. في problème تاع noix de coco على بالك. صح مبقيتش كي ندير. قيس هادي اللحم طاب وقيلا. small meat لا مازال cooked. ايوا قلت لكم ال smoker يخلي زعما الماكلة اللي طايبه، مازال يليق ال stick، يخلي الماكلة الطايبه ما تخسرش. كانش stick مودر منا ولا كي OK لين ما كانش stick تما over. راني نهرس هادو trunk وهادو يعطوني stick باش نقدمو smoker. اليوم غادي نخدمو صوالحنا. و désolé انقطعت la vidéo parce que عيطولي في التليفون. تأمل سبيد small meat مازال ما طابت. تأمل اللي نسيت كاع شي كنت باغي ندير. واه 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 كنا باغي نديرو smoker. C'est bon نقدو نكرافتو smoker. بصح وين نديرو smoker؟ ها صح يجي هاكا. وين يجي؟ عطونا كاش بلاصة نديروها فيها، كاش بلاصة نديروها في smoker. شوف وقيلا smoker هذا، هاد smoker هذا يليق له fondation je pense. المهم حنا دروك رانا بنينا هادي، رانا نطيبو في اللحم تاعها. يقعد هكا باش طيب ولا طولت؟ راه شو نزيدو له شوية حطب، هذا campfire. C'est bon. طول يا alors صح. غادي نشوفو هاد ال bucket هذا في un terrain. هاي دينا هذاك البيدو، وهذا البيدو شافيه شو شوفوا ليه يشرب منه. ما يشرب والو، ما يشرب والو. نعاودو نعلقوه parce que مازال ما تعمرت. واقيلا هنا يديروا لنا بلي تعمرت. OK bon نعاودو نولو لكم. هذا النهار الاول رانا درنا فيه صوالح وصوالح شابين، صيدنا الحوت وخليناها بيض. لحد الان مازال ما كليناش. Small meat طلع علينا parce que cooked، هذا cooked small meat والله لا cooked. قرات شو غادي نقيس كاع هاد اللحم اللي راه عندي باش نفرقو بيناتهم. ها cooked small meat. De toute façon ما راهش جيعان، هيا وياكل. المهم غادي نديرو هادي الطيب تاني ونرفدو هادي نردوها الرملة ياه، وغادي نديرو save. قالوا لي طول في الفيديو، alors نتوما في ميسكم الفيديو باش طول. والله ماني عارف شنو ندير. هذا سولار منا. كري غادي نكريو حاجة واحدة اخرى، voilà نكريو حاجة واحدة اخرى. هذا نديرو تحتها، تما نديرو تحتها بيدو سينما. مليحة هكا، هادي تعطينا الاخر. مليحة. Bed نكرافتو، تما غادي نكرافتو un lit. هيا في خاطركم، خاطش قالوا لي طول في الفيديو، alors غادي نطول ليه في خاطركم. هادي ما راهيش تعطيني noix de coco، نقطعها سمحينا. هيا طاحت لي ملهي. لا هي صح، نجروها منا كي ما تجرتش. ناقصنا غير هاد الراس باش طين. سمعتها بلي طابت. Small meat. هيا باغي نقلعها، غادي نحرق لي. اقلع اسيدي، والله ما بغا يقلع كاع. نديها، ما بغا يقلعها اسيدي هكا. دروك يقلعها. طلق هادي، نعاودو نولو لخدمتنا تاع داك الراس. خصنا وراه غادي انا كاع راني مخرب، مديرش عليه. هذا الراس خصنا لي يقولوا النخلة الأغصان تاعها، وانا نشوفو والو. الموسيقى انطلقت. دينا أربع أغصان نتاع النخلة. هذه normalement نقدر نجروها apparemment. واه حاجة شابة هكا، شنو ثقيلة عليه، خليها تماك. Alors شا كنا باغي نديرو؟ Bed palm leaf، مازال باقي لنا حبة. اي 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 6 صح. ابلا. وين راهي هذيك ال torche؟ هما هادو زوج تاع les torches. شابين les torches شابين. Est-ce que تعطنا 6 هادي ولا ما عطاتناش 6؟ ما عطاتناش 6 شاشة. ما نساكريفيو واحدة أخرى ولا كيفاش؟ نساكريفيو هادو؟ صح نساكريفيو هادي. ما الحدة تكون خاوية باش يديها. OK هادي فهمتها. راحت راحت. نقيسها في الماء. هذيك خليها تطيب. راحت. هاد ال tarp قيسوه هنا، وهاد ال noix de coco قيسوه هنا تاني. ونروحو نطيحو هاد النخلة. هاي فهمتو ولا ما طلعش؟ باش نصنعو هذا كل، باش نصنعو un lit سداري. Voilà. الراس نقلع. ايوه اعطينا voilà. انا شو كنا باغيين نصنعو سداري كنا خصنا غير wood stick. هذا ما كان غير واحد wood stick. Wood stick جبت الطولة، جبت زعما جبت صوالح زعما شابين اللي يخفوا علينا صوالح باش في la vidéo تلقى كلشي واجد. الخطرة الجاية غادي نوريلكم direct كيفاش نجيبو هاد الصوالح. C'est mieux. Alors سداري wood stick راهم عنديها بركا. تحسب micro. Wood stick وتبلونا فهم والو. كاش هنا wood stick؟ اه wood stick normalement هادو كي جبناهم. Alors هذا est-ce que راه مهبلنا ولا راه؟ ها wood stick صح سيدي. نزيدو واحد اخر. اي هرس هذا ال trunk. L'épisode الجاي راه جاي حاجة شابه تاني، craft واحد اخر، صوالح شابين راهم جايين. هيا هادي هبلونا. هذا bug ولا sûr bug؟ هذا palm leaf راهم عندي. Wood stick كم من نيتكم نيك wood stick شحال عندي؟ اسمحوا لي صح باش نكرافتو wood stick. Je pense الا نكرافتو crude hammer. نكرافتو hammer. Voilà راه تشوف. اوه هبلوني هاد ال chauve-souris هذا. والله لا ميشان. بصح دروك تبدلت الدعوة، ما فهمتش والله ما فهمت. Crude axe، refined axe، crude hoe. De toute façon ما غادي ندير والو في يدي، وغادي نسيي غير كيما راه باش نخدمو سداري. OK lashing normalement كان عندي lashing. او c'est pas possible، c'est pas possible. صح marteau نخلوه ناسي. خدمت بيهم بزاف صوالح تخلطت. جبت تاني صوالح ما قلتلكمش، قرعه هنايا، جبت بزاف صوالح. قلنا باش نخدمو bed خصنا wood stick و lashing. OK donc نروح نطلع نخدم lashing. ما عندناش ال fibre، les fibres تاعنا وين درناهم كاع؟ خصناهمش هنا. لا صح de toute façon wood stick راه عندنا. OK wood stick راه عندنا. هذا كيما نقولو ايه شت يوكا لهيتا نيشان يوكا تعطينا هادوك. عاود وليت رب الكريم. كيما نكونش ندير فيديو واحد ما يعيط لك، تبقى تقعد دير فيديو الشعب كاع يعيط لك. راح حياتك. lashing ايا ها lashing ايا بغيت تهبلونا. دروك خصني 6 تاع les wood stick، غادي نروح نربط 6 تاع les wood stick. شوفوا معايا شوفوا معايا، 1 2 3 4 5 6. ايا هاد ال bug، هاد ال bug قولوا لي شباب wood stick ياك. غادي نزيد طب هذا bug، هذا bug. Bon save. ان شاء الله l'épisode هذا يكون عجبكم، يكمل لهنا وغادي يجيكم في الرابع اللي فيه بزاف صوالح، فيه تاني بزاف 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 بزاف. هبلوني نشعوني نشعوني نشعة ما كاينش كيفها. هيا السلام عليكم، ديرنا partage، دير براسك.